مرحبا بكم اخواتاتي في قناتكم قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وباحسن حال. اخواتاتي اليوم جبت لكم احدث موديلات قنادر المناسبات والاعراس، بزاف هايلين وانيقين، نتمنى ينالوا اعجابكم. احدث موديلات لعام 2025، موديلات عصرية اخواتاتي تناسب اذواقكم، موديلاتهم هايلين، تصميمهم روعة. شوفوا هذا الموديل خرج جديد شحال باهي، كيفاش جاي انيق متحوف، تصميمه يهبل تحفة. même هذا الموديل ثاني باهي، شوفوا كيفاش جاي انيق و simple، même كتان تاعو هايل. شوفوا هذا الموديل ثاني simple خلاص، شوفوا كيفاش جاي باهي روعة هذا الموديل خواتاتي، نتمنى ينال اعجابكم. même هذا الموديل ثاني باهي، شوف كيفاش جاي يهبل خواتاتي، نتمنى ينال اعجابكم. موديل جديد، احدث موديل روعة خواتاتي، نتمنى ينال اعجابكم. même هذا موديل ثاني هايل، couleur و جاي simple، موديلات المناسبات، تصاميم عصرية خواتاتي. شوفوا هذا الموديل جاي في ال bleu هايل، شوفوا كيفاش جاي بزاف هايل، نتمنى ينال اعجابكم. راهو هذا الموديل خواتاتي، نتمنى ينال اعجابكم. شوفوا هذا الموديل جاي في ال vert بزاف هايل روعة، انيق و simple. شوفوا كيفاش جاي الزر تاعو من فوق يهبل، يصلح للمناسبات والاعراس بزاف هايل. même هذا موديل ثاني هايل باهي. خواتاتي شاهدوا الفيديو للاخير، نتمنى هذا الموديلات ينالوا اعجابكم، واذا اعجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، ونتمنى لكم فرجة ممتعة، والى فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء.